السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة محفوظ تاك. اليوم جبت لكم تطبيق شبه بزاف. هو تطبيق للتعديل على الصوت، يعني ممكن تنقص في الصوت أو تضاعف. ممكن تدخل يعني إعدادات على الصوت، يعني تدخل تغييرات في الصوت تاعك، أو صوت فيديو أو صوت يعني كما تريد. نروح إلى بلاي ستور، نكتب voice over. هذا هو التطبيق يا أخواني الأفاضل. تطبيق جميل جدا، وهو من أفضل التطبيقات التي صراحة استعملها. هنا عندكم تخرج تثبيت، تضغطون على التثبيت ثم تقوم بفتح التطبيق. مثلا هذه هي واجهة التطبيق. مثلا هنا فيديو، يعني يمكن إضافة على فيديو. سنجرب أمامكم التطبيق. هنا تجرب مثلا. نجرب هذه مثلا. نختار هذه سيلكت، تضغط على سيلكت. ثم هنا عندما تريد أن تعزم مثلا تغني على موسيقى، ثم تتكلم مثلا هكذا محفوظ. هنا مثلا تبدأ تغني أنت، يعني تضيف الكلام إلى الموسيقى وهي تتسجل معكم. يمكن قص الصوت في الكثير من الإعدادات. سأضع لكم رابط التطبيق في صندوق الوصف. ضغط على المربع. هنا تظهر معك الإعدادات. هنا بروفيد مع التدريب.
نجرب هذا التأثير. هنا حدث مشكلة في تطبيق، نعاود نكرر العملية. ربما إن عندما أنا أصور في الفيديو ربما التطبيقين، ربما التطبيق لا يتماشى مع تطبيق التصوير. شيء عادي يعني، أنت عندما تحمل على هاتفك وتجربه سترى بنفسك أن الصوت يتغير. تضغط على المربع ثم تجرب. هنا لم يتم تسجيل الصوت بسبب أنني أتكلم أصور في الفيديو في نفس الوقت. أنتم ستجربونه بأنفسكم. هنا في الكثير من التأثيرات الصوتية، هي معكم، ها هي تظهر معكم، ها هي إخواني الأفاضل. وإلى فيديو آخر إن شاء الله. دعموني في القناة بالضغط على زر الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وفي التعليقات ضعوا لنا المواقع أو التطبيقات التي تريدونها بشكل مدفوع، وسنوفر لكم ما تريدون بإذن الله. وإلى فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.